السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد مساء اليوم من جورنال فيغ بخبر عنوانه مفارقة للتونسيين برزرتي والشابي في تعاقد مع الرجاء الرياضي. وكيحمل تعاقد الرجاء مع الشابي مجموعة من المفارقات الغريبة اللي حدثت خلال التوقيع للبنزرتي قبل قرابة 8 سنوات. وقبل انضمامه للنصر الخضر سنة 2013 كان فوزي البنزرتي مدرب الاتحاد الرياضي المنسيري في تونس، ثم قرر مغادرة الأخير الالتحاق بسفينة الرجاء. وفي سيناريو مماثل المدرب التونسي الأول كيجي تعاقد بطل المغرب مع الثاني الشابي بعد تنحيه من تدريب الاتحاد المنسيري. كذلك في دجنبر 2013 اعلن الفريق الاخضر تعاقده مع التونسي البنزرتي بعد انفصاله على ابن الدار محمد فخير بعد سلسله من النتائج السلبيه في البطوله الوطنيه. وتعاقد الرجاء مع الشابي في نسخه كربونيه المحدث اثناء ارتباطه بالمدرب الحالي الغريم التقليدي، بحيث غيخلف المدرب الجديد ابن الدار ايضا جمال السلامي، واللي مسلسل نتائجه المتواضعه عجل برحيله على القلعه الخضراء. قبل 7 أشهر من التعاقد مع فوزي البنزرتي حسموا النصر الخضر لقب البطوله الوطنيه الموسم 2012-2013 رفقه الاطار الوطني محمد فخير، واشرف البنزرتي على الفريق بصفته بطل المغرب. ومن غرائب الصدف ان المدرب الجديد للرجاء غيشرف بدوره على العرضيه الفنيه للنادي الحامل لقب البطوله الوطنيه الموسم الماضي مع مدربه السابق جمال السلامي. الاختبار الاول لفوزي البنزرتي مع الرجاء في البطوله الوطنيه كان امام مضيف المغرب تطواني سنه 2013-2014، علما ان اول مباراه للتونسي مع النسور كانت ضد اوكلاند سيتي نيوزيلندي في الدور الاول لكاس العالم للانديه سنه 2013. وغيكون المغرب تطواني ايضا اول اختبار لسعد جرده الشابي مع الكتيبه الخضراء في البطوله الوطنيه، ملي غيحل ضيف عليه غدا الجمعه ضمن مباريات الجوله 12 من الدوري الاحترافي. لسعد الشابي يستدعي أعمدة الرجاء لإيصال استراتيجية عملية لباقي اللاعبين مشددا على الانضباط والجدية. واستدعى الإطار التونسي لسعد جردة الشابي المدرب الجديد لفريق الرجاء أعمدة النسور من أجل إيصال بعض الرسائل لباقي اللاعبين والمتعلقة بطريقة اشتغاله. وأكد مصدر خاص أن لسعد جردة الشابي وضع أعمدة الفريق الأخضر أمام استراتيجية عمله لإيصالها لباقي اللاعبين، وشدد على ضرورة الانضباط والتعامل بجدية الكاملة. وأكد المدرب السابق للاتحاد المنسيري خلال اجتماع بأعمدة حامل لقب البطولة الاحترافية الموسم الماضي على ضرورة انخراط الجميع في العمل من أجل مصلحة الفريق فيما تبقى من الموسم الكروي الحالي. حساب الكاف يتغنى بنجم الرجاء ويكشف عن رقمه الاقوى في الموسم الحالي. واشاد الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف باداء مهاجم الرجاء الرياضي سفيان الرحيمي خلال النسخه الحاليه من كاس الكونفدراليه الافريقيه. واكد حساب الكاف على موقع التواصل الاجتماعي تويتر ان رحيمي ساهم ب 50% من اهداف الفريق الاخضر خلال دور مجموعه كاس الكونفدراليه الافريقيه. وسجل سفيان الرحيمي 3 اهداف من اصل 8 حرز فريق الرجاء في المسابقه القاريه، كما اهدى زملائه تمريره حاسمه. يشار ان الجماهير الرجاويه كتأول على تألق ابن يؤري خلال الاستحقاقات المقبله من اجل المنافسه بقوه على الالقاب اللي كيشارك فيها الفريق. لاعبان بارزان يغيبان عن تشكيله تطوان ضد الرجاء. وفاعل على خصم الرجاء المقبل غيغيبوا لاعبين بارزين على المغرب التطواني في مباراته ضد النصر الخضر غدا الجمعه برسم جوله 12 من البطوله الوطنيه بسبب الاصابه اللي كيعانيو منها. وغيتعذر الجمال الدريدب مدرب المغرب التطواني الاستعانه بخدمات عادل الحسناوي بسبب الاصابه اللي كان تعرض لها في المباراه الماضيه ضد فريق الفتح الرباطي. اما نصير الميموني فمازال ما اكتملش الشفاء من الاصابه اذا رجع بالامس لاستئناف تدريبه، غير انه ما كيتوفرش على الجاهزيه الكامله لخوض لقاء الغد ضد فريق الرجاء الرياضي. يشار ان المغرب التطواني اختار المجمع الرياضي الامير مولاي عبد الله بالرباط لاستقبال النصر الخضر بحكم اغلاق ملعب ثانيه الرمل. أقمصة جديدة للرجاء الرياضي الموسم المقبل. واستقر المكتب المسير لفريق الرجاء الرياضي على ضرورة التعاقد مع شركة ملابس عالمية تمهيدا لتوريد معدات ومستلزمات الفرق الرياضية للنادي الأخضر بداية من الموسم الرياضي المقبل. وكشف مصدر رجاوي مسؤول أن إدارة فريق الرجاء كتسابق الزمن التعاقد مع إحدى شركات الملابس العالمية ذات الاسم الكبير لتوريد الملابس الرياضية وأدوات تدريب الفريق الأول ومختلف الفئات العمرية بالنادي في ظل تكوين لاعبين من نوع الأقمصة اللي كيرتديوها خلال الفترة الأخيرة. ونفى المصدر ذاته توصل الفريق بعرض رسمي من أحد الوكلاء الرياضيين بخصوص الشركة الألمانية الكبرى المتخصصة في الملابس الرياضية. واكد ان الموضوع ما تعداش اقتراحات شفهيه، واعتبر غياب وثيقه عرض رسمي كيجعل الحديث الوكيل المذكور مجرد كلام فارغ لا معنى له. وكانت الأقمصة الجديدة اللي ظهروا بها لاعبي فريق الرجاء الرياضي خلال مبارياتهم الأخيرة أثارت غضب أنصار الفريق الأخضر، واستنكرت فئة عريضة منهم عبر منصات التواصل الاجتماعي جودة أقمصة فريقها ووصفوها بالرديئة واللي ما كتليقش بفريق بحجم الرجاء اللي كيتوفر على قاعدة جماهيرية ومتابعة كبيرة داخل المغرب وخارجه.
رشيد الأندلسي يسافر لقطر بحثا عن مستشارين جدد للرجاء. وسافر رشيد الأندلسي لقطر من أجل لقاء مسؤولي أسبيطار وبعض مسؤولي شركات بارزة بحثا على توقيع عقود إشارية جديدة تضمن الفريق الأخضر مبالغ مالية تساهم في حل الأزمة اللي كيعاني منها الفريق. ووضحت مصادر رجوية مسؤولة أن الأندلسي كيحاول إيجاد حلول الأزمة المالية للفريق عن طريق البحث على مستشارين بالمغرب وخارجه تكون عندهم القدرة على ضخ مبالغ مالية كبيرة في ميزانية الفريق الأخضر وكتحول الازمه الماليه اللي كيعاني منها الرجاء في وقت الرهين واللي زادت قيمتها في عدد جواد الزيات دون صرف مستحقات لاعبي الفريق من منح توقيع ومنح التتويج باللقب ومنح نصف نهائي عصبه الابطال ونهائي البطوله العربيه الى جانب بعض منح الموسم الرياضي الحالي. رحله جماعيه للاعبي الرجاء وبركان الى زامبيا وتنزانيا. وفي التفاصيل اتفقوا مسؤولي فريقي الرجاء الرياضي ونهضه بركان على السفر معا في طائره واحده لزامبيا وتنزانيا من اجل مواجهه فريق نابسا ستار الزامبي ونامونغو. وقرروا مسؤولي الفريقين باش يسافروا في رحله واحده لزامبيا ثم تنزانيا من اجل خوض المباراتين قبل العوده بعد ذلك في الطائره نفسها للمغرب. واتفقوا مسؤولي الفريقين باش تحط الطائره الخاصه رحلتها بزامبيا اولا قبل مواصله الرحله نحو تنزانيا ثم ترجع بعد نهايه المباراتين لزامبيا باش تقل لاعبي بركان العوده للمغرب. وغيتحملوا الفريقين معا مصاريف كيراء الطائره اذ غيدي كل فريق نفس المبلغ من اجل التخفيف من المصاريف علما ان كل فريق غيستافد من 80 مليون سنتيم وهو المبلغ اللي كيتخصصوا لجميع الانديه في السفاره الافريقيه لخوض منافسه كاس الكاف وعصبه الابطال الافريقيه. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.